اخس من المنافق؟ منو اللي شايل خسه اكثر من المنافق برايكم؟ انا برايي اخس من المنافق ناكر المعروف، ذاك الما يقدر لما نتقدر، ما توقف بعينش ما وقفت وياه، لو تطيع عيونك تطلع مقصر، وما لوم الملح ما غزر بهالناس، اذا هو التعب ما صاير يغزر. اكو بيه حكي ما عابر الزردوم، لان حكي الصدق من ينحكي يخسر. بيمن قصرت حتى نحسب مو زين، وانا الما كنت بالضيج متعذر. ما ينظف الحاقد لو تنقع اسبوع، هم مثل الحديدة يطلع مزنجر. بسك يا قلب جبت العمر ملشوم، تمد حبل الوصل والوادم تقصر. اعرف وادمك تعرف شلون تعيش، اي والله اعرف وادمك تعرف شلون تعيش. مرات البشر مو حفرة لتعثر، مرات البشر مو حفرة لتعثر. ولا تلبس الثوب الما يلوق عليك، ولا تخلص حياتك قاعد تقدر. هو اللي يبتعد يرتاح من الناس، ما يلاح ظهر العاش متكتر. ولا تعتب بعد على المال موقف زين، لا تعتب بعد على المال موقف زين، وبالك بالمحنة وياهم متكثر. شا هو العتب وي ناس ما يسوون، معناها بكلامك قاعد تبذر. لا.